السلام عليكم. اليوم جينا نشوفوا الرمان، شجرة تاع الرمان، لو غراناتي، بتيت ميزون فورم ليغاتور، وهذا ما كان اون فا ليسي كوم سا. هيا روحوا تبعوني. السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مادموزال. اليوم جينا نشوفوا الشجرة تاع الرمان ونديرو لها اون بتيت ميزون فورم pour être un bonsaï plus tard. هذه مشرية من بيبينيير. الوغ هذه سيت اون تيج تاع لاني باسي، هذه مقطعينها ايسي دون برانش، اون تيج تاع لاني باسي. داروها في الخريف، داروها في الربيع، ils l'ont plantée، داروها elle a fait des racines وبدات خرجت دي برانش صافي، سا بوس بيان. دركا هما في لا ديكوب تاعهم اكسيتيرا اوتوماتيكمون باش يديروها شجره، هو يكوبي باش يدير دي بوتور ولا تاع 10 سنتيمتر ولا باش يديرهم بلوطار شجر. حنا اون فال فورمي، حنا نسيو نخلوه كيما راه، اون فال فورمي اون بونزاي. مي كاينه حاجه كيما هنايا، هذا لو ديفو هدايا جو في اسيي دو ريكتيفيي. ماشي دركا نكوبي هنايا، نكوبي هنا باش الطريق تاع لي برونش هادوما باش ما يكونش ان فيلان ديفو هدايا فيها. نديرو الماستيك هادي حتى الوقت الصبير، معناتها راني ماشي راني بروشان فان جونفي فيفريي مارس اكسيتيرا، باش نقدر نعاود نخاف دوك باش ما ندير لها ان ستريس ولا نخاف نكوبيها. دركا انا في الصيف هادي اسكولتور اون اكستيريور، انا نحطها ا مي عمر في الليله، نحطها في الليله با لو سولي ديريكت. هذا ما كان في الشتاء يفو يسباسي لا روزاج كيما هضرنا على لا روزاج، حتى ينشوف لك لو تيغو تاعك ولا لا تيغ لك دايرها. انا دايرين تيغ دو جاردان تيغو وشويه صابل دو ريفيير، معناتها الصابل تاع الواد ماشي صابل، ماشي رميله تاع البحر. اوتر شوز انا حاطها في الليله، نسقيها كيما دوكا في الصيف، نسقيها تو لي جور، سيرتو هادو لي فورت شالور هادوما تاع الهواء هذا تاع السيروك ولا بدا، نسقيها تو لي جور. ونزيد ما نسقيلها لي فاي ا كونديسيون تكون حاطها في الليله، ماشي تسقي لي فاي وتكون حاطهم في اون بلان سولي معناتها في الشمس، نكون حاطها في الليله دون ان كوان اي صافي الحمد لله. حاجه واحده اخرى، on va faire une mise en forme. Ah oui, les engrais. Les engrais c'est entre avril, juin, septembre. دير لها ان بو دونغري، حطوا لها هنايا سيرتو الا كان عندك ان اونغري ديرو دون ان بتي ساشي ولا كيما هذوك لي ساشي تاع ليبتون تاع لاتاي، تقدر دير فيهم داخل لي زونغري وتحطهم هنايا، و فورس راك كي راك تاروزي لا بغيت اي دير. في ليفر دون لي فورتجير هذا كيكون برد وكلش تقدر تدخلو في الليل، تقدر تدخلو سيرتو كيكون اونبو، كيكون برا ما يهمش يا با بروبليم. il va subir un stress اكسيتيرا، بصح ماشي كيما كيكون اونبو. ساجو بزاف لو جال يقدر يهلكها اونبو، الوغ تقدر تدخلو لي نوي في الليل ابارتير دو هذيك ديسمبر اكسيتيرا، تقدر تدخلو باش ما يصرالو والو. الوغ اون فا فير اون بتيت ميزون فورم. هنايا برك لا ليغاتور دي برونش ils sont vraiment fragiles، معناتها لازم غير بالعقل باسكو غير تشدهم يديرو طرك. on va essayer d'aller doucement، on va essayer d'aller doucement. وهذا ما كان، نروحو غير بالعقل avec une petite musique باش ما نطولش عليكم باسكو ça va prendre du temps. نعطولو une petite mise en forme. لا طاي تاعو سي في الربيع، افريل مارس بالك حتى لافريل، قلتلك فيفريي مارس بالك حتى لافريل. سي نيسيسير في الشتاء، سي نيسيسير الا كانت عندك، الا طلعت لك مليح وكانت التيج بيان. دوك انايا جو في مشكيتش جو في فير اون طاي، جو في اسيي غير ندير اون بتيت ليغاتور
نمد اون بتيت ميزون فورم ونخليها هكذا ما ندير لها والو جوسكا لاني بروشين ان شاء الله. نسقيها ان بو دونغري وهذا ما كان. هاي نتكلوا على ربي وارواحوا معايا. كيما راكم تشوفوا هايليك درت اون بتيت ليغاتور اون بتيت ميزون فورم. انا درت والو ها سيو تشوفوا باش تشوفوا مليح. ها جي دوني اون بتيت فورم، جي جوي سور لا 3 دي، جبت هكذا عاودت وليت من هنايا عاودت وليت من هنا. لا طاي نقدر نقص ابري باسكو لي برونش طوال شويه، مي بون ابخي نشوف ليفولوسيون تاع لي بورجون كيفاش حينوضوا. درت جي في اتونسيون على لي بورجون pour la ligature. Donc je lui donne une petite forme, il est en 3 dimensions. Il va être rectifié l'année prochaine, Inch'Allah. Les petites branches, on dit une petite forme avec des zigzags à peine, et je vais les étiger. Je تخشن la tige. هذا مكان. Autre chose, يعاود يروح للبالكون. في الكور يعاود يروح للبالكون. يعاود يروح للبالكون وهذا مكان. وجيسبر عجبتكم لا فيديو. سي فوز افي دي كيستيون نقدروا نريبونديو عليهم. مرحبا بكم والسلام عليكم.